التخلف والجهل واستعباد الحرية، عندي بي وأم وأهل ربوني ووثقوا فيي، بعرف دافع عن حالي لو كانوا قبالي 100، هي مشكلتك إذا حبيت بنت ضعيفة وغبية. نحنا في عنا شافات بنعتز بثقافتها، تفهم شو يعني شهادات وبتعرف شو قيمتها. نحنا في عنا شباب بنعتز بثقافتها، تفهم شو يعني شهادات وبتعرف شو قيمتها، هن اللي بيحبوا البنات بذكاها وحنيتها، مثلك مش عايزين رجال هم حالها وشهوتها. نحنا ما بدنا ولا شب من عصر الجاهلية.